اللي بيغير على مراته ده بيغير عليها ليه؟ حاجة من الاثنين، يا بيحبها يا على قناعة ان هي ليه بس يحب حب امتلاك. يعني ممكن يكون واحد ما بيحبش مراته بس بيغير عليها ليه؟ عشان دي مراتي. ايوه يا عم انا مصدق، بس انت بتغير عليها ليه؟ ما دام انت ما بتحبهاش. لانها مراتي. انا فاهم ان هي مراتك. ايه السبب ان هي مراتي؟ هو عايز يقول ايه؟ ان دي بتاعتي انا بس، حتى لو ما بطقهاش بس دي مراتي، فما حدش له فيها غيري. التاني بحبها فيغير عليها. اللي عنده حب امتلاك ده يزعل لو حد بصلها، صح؟ يزعل لانها بتاعتي، يزعل لو حد بصلها، ويتجن لو هي بصت لحد. انما اللي بيحب مراته مش بس يزعل، ده يتقهر، يتقهر، يحس انه مقهور،